عليكم ورحمة الله. كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وتلقاكم هذا الفيديو في صحة جيدة. اليوم غادي نحضر معكم وصفة الكنافة مالحة اللي كتجي اكثر من رائعة بحشوة سهلة واقتصادية. كنتمنى الوصفة ديال اليوم تنال الاعجاب ديالكم وفرجة ممتعة. على بركة الله عندنا في المكونات ما يعادل 250 غرام ديال الكفتة ديال لادانت، 400 غرام ديال الكنافة، واحد 3 المعالق كبار ديال الزبده بعد ما ذوبتهم حتى حصلت على بوغ نوازيت، وضفت عليها 3 المعالق ديال الزيت الروميه وواحد معلقه صغيره ديال بابريكا او التحميره. عندي 2 بواروات كبار مشلضين رقيق، ممكن نعوضوا البارو بالبصله خضاريه او البصله العاديه. عندي تقريبا واحد 100 غرام ديال الموزاريلا، واحد حك ديال الجبن، واحد شويه ديال لي شامبينيون نوار، ممكن نديروا لي شامبينيون طريين او لي شامبينيون معلب. بالنسبه للعطريه عندي معلقه كبيره ديال عطريه البيرسيلات، كتباع عند الناس اللي كيبيعوا لوازم ديال الحلويات. الا ما كانتش متوفره ممكن نعوضوها بالعطريه العاديه. عندي هنا شويه ديال الملح ما يعادل معلقه صغيره، عندي نص معلقه صغيره ديال الفلفل الاسود او الابزار، نص معلقه صغيره ديال الثومه بودره، واحد معلقه كبيره ديال المعدنوس. دابا غادي نبدا لكم مع الطريقه. غادي نبدا لكم مع الطريقه ديال الكفته. هي الاولى درت هنا معلقه ديال الزبده، معلقه صغيره، و3 المعالق ديال الزيت البلديه مخلطه مع الزيت الروميه. هنا غادي نخلي الزيت حتى تسخن وتذوب الزبده كذلك. نضيف عليهم بوارو مشلض رقيق، كما قلت لكم ممكن نعوضوه ببصله خضاريه او بصله العاديه. نحركوا هذا البوارو حتى يتشحر عندنا مزيان. بعد ما تشحر عندي البوارو غادي نضيف لي شامبينيون نوار. كما فايت لي قلت لكم ممكن تعوضوه بالشامبينيون طري او شامبينيون معلب. وهنا ما غاديش نحتاجو كميه كثيره، نحتاجو غير شويه وصافي. دابا غادي نضيف الكفته، ربعه ديال الكفته ما يعادل 250 غرام. دابا غادي نضيف التوابل. نضيف عطريه البيرسيلات معلقه كبيره، نضيف نصف معلقه صغيره ديال الملح، نصف معلقه صغيره ديال الابزار، نص معلقه صغيره ديال الثومه بودره. الا ما كانش الثومه بودره متوفره ممكن تستعملوا الثومه العاديه. دابا غادي نغطيها واحد شويه حتى طيب، عاد نطفي عليها. بعد ما طابت عندي الكفته غادي نضيف المعدنوس معلقه كبيره، وغادي نحركها على هذا الشكل ونطفي عليها. دابا غادي ندوز للطريقه ديال الكنافه. الكنافه خديتها وقطعتها رقيق. دابا غادي نوريكم الطريقه ديالها. هنا خديت واحد الاناء غادي ندير فيها الكنافه على هذا الشكل. غادي نضيف عليها الخليط ديال الزبده نوازيت والزيت ومعلقه صغيره ديال التحميره. علاش درت التحميره؟ باش تعطيني لون زوين الكنافه، لان الكنافه مالحه ماشي حلوه، باش تعطيني لون يكون زوين. دابا غادي نحاول نخلطها حتى تلبس ليا بهذا الزيت والزبده.
اكيد الا جربتوا هذه الوصفه غادي تعجب الضيوف ديالكم او العائله ديالكم، حيت فعلا كتجي بنينه بزاف. الزبده اللي غادي تستعملوا فيها من الاحسن تكون الزبده اللي هي حيوانيه. ها هي كي كتجي. غادي نوضعها جانبا. هو المول اللي غادي نستعمل في هذه الوصفه المول العجيب اللي هو متوسط. ممكن تستعملوا اي مول، غير هذا كيعطيني شكل اللي هو زوين ومختلف. دابا غادي ندهنو. سواء بالزيت او الزبده او الخليط ديال الزيت والزبده. دابا غادي ندير الكنافه هي الاولى على هذا الشكل. نحاولوا ما نكثروهاش بزاف. نحاولوا نغلفوا بها كاع المول ديالنا من التحت، ما خصوش يبان. غير هو ما خصهاش تكون كثيره. هنا غادي نضغط على البلايص اللي هما محفرين باش نخلي البلاصه فاش غادي ندير الحشوه. ونديروها في الجناب كذلك. ونحاول نرصيها بالاصابع ديالي على هذا الشكل. هذه العمليه راها مهمه باش تنجح معنا الكنافه. ها هي كي كتجي بعد ما بسطتها في المول. دابا غادي ندوز للطريقه ديال العماره. دابا غادي نوضع جانبا. غادي ناخذ الحشوه بعد ما بردات، غادي نضيف عليها نص ديال العلبه ديال الجبن. هذا النصف غادي نحتفظ به حيت مازال غادي نستعملوه في الوصفه. غادي نضيف كذلك موزاريلا. ممكن نعوضوا الموزاريلا بالفرماج الاحمر. دابا غادي نخلط الكل على هذا الشكل. في حاله ان الجبن ما متوفرش عندكم غادي تعوضوه بالفرماج مربع او مثلث. بعد ما تخلطات عندي الحشوه غادي ناخذ المول فاش رصيت الكنافه وغادي نوضعها على هذا الشكل. نحاول نديرها هو الاول في هاد البلايص اللي هما محفرين. بهذه الطريقه هذه.
دابا غادي ناخذ واحد الملقه ونحاول نضغط على هاد الحشوه. كما قلت لكم ضروري خاصني نضغط على الحشوه باش تشد ليا لا فورم ديال لو مول على هذا الشكل، غير بالخاطر حتى تساليوها. غادي ندوز للوسط كذلك. دابا خديت داكشي اللي بقى عندي وغادي نبسطو على هذا الشكل باش كاع الكنافه اللي عندي تغطى بالحشوه. على هذا الشكل. كنحصلوا على هذه النتيجه. دابا غادي ناخذ الكنافه اللي بقات عندي نحاول نبسطها من الفوق حتى نغطي الحشوه كلها اللي عندي. انا ضروري تخدموا بيديكم. الا كانت الكنافه كتعجبكم تكون كثيره راه غديروا حتى 500 غرام. دابا غادي نورك بالاصابع ديالي على هذا الشكل باش تقاد عندي الكنافه. ها هي الكنافه وجدت. انا كنديرها على 150 حتى 160 درجه، كنشعل لتحت حتى كتحمر كلها، عاد كنشعل الفوق ونكمل ليها الطياب ديالها ونخرجها ونوريكم الطريقه ديال التزيين. ها هي الكنافه بعد ما خرجتها من الفرن كي كتجي كما كتلاحظوا راها محمره. دابا غادي ناخذ واحد السكين غادي ندوزو من الجوانب من بعد غادي ناخذ هاد التبصيل فاش غادي نقدمها وغادي نقلبها على هذا الشكل. ها هي الكنافه بعد ما قلبتها كي كتجي. دابا غادي نوريكم الطريقه باش غادي نزينها. غادي ناخذ واحد جيب حلواني على هذا الشكل، غادي ندير فيه داك الجبن اللي بقى عندي حيت استعملت غير النصف ديال العلبه. غادي ناخذو ونديرو على هذا الشكل. الا كيعجبكم الجبن اللي هو من السم ممكن تستعملوه في هذه الوصفه. دابا غادي نديرو ريضات على هذا الشكل بالجبن. دائما التزيين كيبقى اختياري. من بعد غادي ناخذ لي طوماط سوريز ونقسمها على جوج
نديرها على هذا الشكل. حاولوا ديروهم في نفس الاتجاه باش يجينا المنظر ديالهم زوين. بما انه العماره ديال الكنافه فيها لادند، خديت واحد شويه د لادند فومي باش نزين به الكنافه. غادي ناخذ واحد لا طرونش، غادي نقسمها على جوج وندير لها هذا الشكل ونشدها بالكيودون وغادي نحطها بهذه الطريقه. انا غادي نضيف شويه ديال الربيع، انا غادي نضيف شويه ديال المعدنوس باش يعطينا شويه ديال الخضوره. ممكن ديروا لا سيبولات حتى هي.